بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا علي يا حليم يا عليم يا عظيم يا أحد يا صمد يا ذكر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا بصير يا واحد يا كريم يا لطيف يا حليم يا كبير يا متكبر يا جميل يا جليل يا قوي يا عزيز يا متعزز يا حنان يا منان يا تواب يا باعث يا بار يا حميد يا مجيد يا محمود يا معبود يا موجود يا ظاهر يا باطن اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم أنت المؤخر لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا علي يا عليم يا عظيم يا حنان يا أحد يا صمد يا ذكر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا بصير يا واحد يا كريم يا لطيف يا حليم يا كبير يا متكبر يا جميل يا جليل يا قوي يا عزيز يا متعزز يا حنان يا منان يا تواب يا باعث يا بار يا حميد يا مجيد يا محمود يا معبود يا موجود يا ظاهر يا باطن اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا
رحيم يا علي يا حليم يا عليم يا عظيم يا أحد يا صمد يا ذكر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا بصير يا واحد يا كريم يا لطيف يا حليم يا كبير يا متكبر يا جميل يا جليل يا قوي يا عزيز يا متعزز يا حنان يا منان يا تواب يا باعث يا بار يا حميد يا مجيد يا محمود يا معبود يا موجود يا ظاهر يا باطن اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم أنت المؤخر لا إله إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا علي يا عليم يا عظيم يا حنان يا أحد يا صمد يا ذكر يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا بصير يا واحد يا كريم يا لطيف يا حليم يا كبير يا متكبر يا جميل يا جليل يا قوي يا عزيز يا متعزز يا حنان يا منان يا تواب يا باعث يا بار يا حميد يا مجيد يا محمود يا معبود يا موجود يا ظاهر يا باطن اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا